بسم الله الرحمن الرحيم. معكم الأستاذ دواق مع التكملة تاع الكور لي ميثود نيميريك. اليوم إن شاء الله راح نبداو في الدوزيام شابيتر اللي هو بولينوم إي انتربولاسيون. نبداو بإون بتيت انتروداكسيون. Soit un ensemble de points عندك يقولنا les points x, y, f, y obtenus suite à une mesure expérimentale. FI représente la température, pression, débit. Donc FI peut représenter soit la température, soit la pression, soit le débit. Pour connaître la valeur de la fonction mesurée en d'autres points dans nos domaines, on peut alors représenter la fonction f par un polynôme. Par exemple, la température dans une barre معين عندنا لا تمبيراتير في بلاصه ومن بعد لا تمبيراتير في بلاصه نخليوه 5 سنتيمتر نحسبوا لا تمبيراتير و 3 نخليوه 5 سنتيمتر نحسبوا لا تمبيراتير ما بين هذا عند 2 سنتيمتر و 3 سنتيمتر ما عندناش لا تمبيراتير. دونك بور كونيتر هاد لا تمبيراتير في لي بوين اللي كاينين في الانترفال هذاك نحتاجو les polynômes d'interpolation pour connaître la valeur de température en d'autres points. L'image داخلين في الميزير. Donc on cherche P un polynôme tel que P de xi sur F de xi. قادر تكون عندنا la fonction كيما تشوفوا هاد la courbe هذا la fonction هذه لا فونكسيون اف اللي راهي كونتيني وهاد لي بوين هادو هما دونك لي بوين هادو راهو يمثلو بي دو اكس هو البولينوم وهاد الدوزيام اش ولا سموها اف هي اف لي بوين هادو هما لي بوين دو ميزير. دونك البولينوم هو عباره عن دونك نقربوه لا فونكسيون اف. دونك هذا هو اللي يكون هي تقريب لا فونكسيون اف دو اكس يساوي بريسك بي دو اكس اي. Un tel polynôme interpole la fonction mesurée au point de mesure xi. Donc on cherche P un polynôme le plus proche des valeurs mesurées, l'approximation au sens du moindre carré. La somme de P de xi ناقص f de i au carré soit minimale. ماذا بينا تكون la différence ما بين هذه النقاط تاع لي ميزير مع البولينوم ماذا بينا يكون ديفيرونس هذا يكون اقل شيء ممكن اللي هو اللي مثل الخطا لازم يكون سوا مينيمال. Donc on cherche à calculer une intégrale dont on ne connaît pas explicitement sa valeur. Par exemple ساعات تكون عندنا لا فونكسيون هذه لا فونكسيون اف غير معروفه على بالنا غير في النقاط نتاعها كيما قلنا في لي بوين دو ميزير هذا في لي بوين دو ميزير ما على بالناش لا فونكسيون عندنا لي ميزير في كل مسافه على بالنا قداها تمبيراتير مي ما على بالناش لا فونكسيون كيما شرح. دونك بي دو اكس راح يمد لنا اون فونكسيون تقريبيه لا فونكسيون اف دو اكس فاسيل ا كالكيل. دونك سو كي كوندوي ا لانتيغراسيون نيميريك. الانتيغراسيون نيميريك راح نشوفوه في الشابيتر 3 ان شاء الله. كاين في الكور هذا ان شاء الله راح نشوفوا دو تيب دو ميثود. لا ميثود الاولى راح نشوفوها هي لا ميثود تاع لاغرانج. لا ميثود دو لاغرانج. Soit f est fonction de la variable réelle x, f est définie sur l'intervalle AB. لازم يكون الx هذا لازم ينتمي للمجال AB. Soit un entier et x0, x1 حتى x1 ce sont des points distincts de AB. زيناها من المجال AB. Il existe un polynôme et un seul polynôme Pn de x de degré au plus égal à 1 tel que البولينوم هذا نلقاوه لازم يكون يساوي ل f de x يساوي بالتقريب. Définition. Le polynôme Pn de x est appelé polynôme d'interpolation de Lagrange de la fonction f au point x0, x1 jusqu'à x1. Expression du polynôme est donnée par la fonction Pn de x يساوي la somme de f de xi fois li de x والi من الصفر حتى الان. هذا الان هو الدوغري تاع البولينوم بحيث الاي دو اكس هذه واش تساوي هي اكس ناقص اكس 0 في اكس ناقص اكس 1 في اكس ناقص اكس اي جيسكا اكس موان اكس 1 ديفيزي بار اكس
اي ناقص اكس زيرو في اكس اي ناقص اكس ا في اكس اي ناقص اكس اي. دونك هنا نشوفو في اكس اي توجور ثابته. ولا نقدر نكتبوها بالصيغه هذه سامبليفي، هي هذا يمثل لو برودوي يعني الجداء نتاع اكس ناقص اكس جي على اكس اي ناقص اكس جي، بحيث الجي من صفر حتى الان والجي لا يساوي الاي، لانه كون يكون جي يساوي الاي يكون لي اكس اي ناقص اكس اي، وانه نطيحو في حالة عدم التعيين. كاين عندنا طريقة براتيك، une méthode pratique pour la détermination des polynômes de Lagrange. واش هي؟ كي يكون عندنا لي بوين هادو x0 x1 jusqu'à x1 باغ اكزومبل، يقدر يكون النقاط هذا هو 1 2 3 4 5 6 ايتترا. واش راح نديرو؟ نجيبو نحطو x ناقص x0، ومن بعد واش ندير؟ x0 ناقص x1، ومن بعد x0 ناقص x2، x0 ناقص x3 حتى نوصلو ل x0 ناقص x1. يعني هذا الفالور الاولى هذه على الاول ما نديروش x0 ناقص x0، x ناقص x0، ومن بعد x0 ناقص x1، x0 ناقص x2، x0 ناقص x3 ايتترا حتى نكملو لهنا. نفس الطريقه من بعد مع x1 ناقص x0 نحطوه لهنا، ومن بعد ما نقدرش نحط x1 ناقص x1 نحط x ناقص x1، ومن بعد x1 ناقص x2 حتى نوصل x1 ناقص x1، وبنفس الطريقه حتى نوصل x1 ناقص x0 x1 ناقص x1 حتى نوصل x ناقص نورمال نكتب x1 ناقص x1 بصح قلنا باللي كي يكون نفس العدد نحطو x ناقص x1. دونك شكلنا هاد لا ماتريس هادي بكل. طري بيان فهموا. ال اي دو اكس واش يساوي؟ هي لو برودوي دي تيرم دياغونو دي طابلو هذا هو لا ماتريس هذه على لو برودوي دي تيرم دياغونال دو اي ام لين دي طابلو. دونك ال اي دو اكس هو لو برودوي الاول هو تاع دياغونال شكل دياغونال تاع لا ماتريس على لا لين هذه ايتترا. ال اي دو اكس نحطو اكزومبل باش نفهمو مليح. في ليكزومبل هذا déterminer les 5 polynômes i de x attachés aux valeurs x0 حطيتو معاها x0 يساوي 0 x1 يساوي 4 x2 يساوي moins 4 x3 égale 2 x4 égale 1. لا سوليسيون دونك x0 يساوي 0. دونك لهنا نبداو x ما نحطش 0 ناقص 0 دونك x ناقص 0 هي x، من بعد 0 ناقص 1 0 ناقص 4 هي ناقص 4 0 ناقص 4 هي 4 0 ناقص 2 ناقص 2 0 ناقص 1 هي ناقص 1. خلاص كملت هذه. نروحو لإكس 1 4 ناقص 0 هي 4. ما نديروش 4 ناقص 4 إكس ناقص 4 طري بيان. ومن بعد 4 ناقص 4 تولي 8 4 ناقص 2 4 ناقص 1 هي 3 ايتترا. نفس الشيء نكملوه مع الأعداد هذو وكل شكلنا لا ماتريس هذه. هاك شكل لا ماتريس. كيفاش نحسبو ال 0 دو اكس ولا لو برودوي تاع دياغونال واش هو؟ هذا هو الدياغونال تاع لا ماتريس. دونك اكس في اكس ناقص 4 في اكس زائد 4 في اكس ناقص في اكس ناقص، ومثلا ال 0 دو اكس هذا هو يمثل لا لين الاول ال 0 هذا ال 1 ال 2 ال 3 ال 4 ال 0 على لا لين هذه على اكس في ناقص 4 في 4 في ناقص 2 في ناقص 1 كما راكم تلاحظوا هنا تخرج لي بعد التبسيط او سهل التبسيط هذا. المهم تفهموا لا ميثود. ال 1 دو اكس دونك واش راح ندير؟ توجور دياغونال كيما درت في الاول اكس في اكس ناقص 4 دياغونال ديفيزي بار لا لين اللي كاين في ال 1 اللي هو 4 في اكس ناقص 4 في 8 في 2 في 3. نفس الشيء ال 2 دو اكس دياغونال نضرب الدياغونال تاعي هكذا ديفيزي بار لا لين تاع ال ناقص 4 في ناقص 8 في اكس زائد 4 في ناقص 6 في ناقص 5 وهكذا حتى نوصل لهنا ال 0 ال 1 ال 3 هنا راح يكون ال 4 معليها. سجلوها. هذه هي هكذا نحسبوا لي ال 0. السؤال الثاني اللي قادر يطرح عليكم هو détermine le polynôme de Lagrange passant par les points suivants. 0 ناقص 2 المرة هذه ندير لكم الإكس والإيكغيك 0 ناقص 2 ناقص 1 2 إي 1 2 5 على 4. لا سوليسيون لهنا 0 1 2 دونك البولينوم تاعي هو بي 2
لأنه بي 0 بي 1 بي 2 نوصل بي 2 صفر واحد اثنين. دونك بي 2 دو إكس يساوي ال 0 دو إكس فوا اف 0 زائد ال 1 دو إكس فوا اف دو إكس 1 زائد ال 2 دو إكس فوا اف دو إكس 2. اف دو إكس 0 واش هي ناقص 2 دونك ناقص 2 ال 0. اف دو إكس واش هي 2 في ال 1 دو إكس. اف دو إكس 2 هي ناقص 5 على 4 دونك ناقص 5 على 4 في ال 2 دو إكس. نشكل لا ماتريس نتاعي الإكس 0 نتاعي هو صفر دونك إكس ناقص صفر هو إكس ومن بعد صفر ناقص واحد هي واحد صفر ناقص واحد ولا 2 هي ناقص واحد ولا 2 ومن بعد هذا الإكس نتاعي ناقص واحد ناقص صفر هي ناقص واحد ما نديرش ناقص واحد إكس ناقص واحد ولا إكس زائد واحد ناقص واحد على 2 هي ناقص 3 على 2. نفس الطريقة واحد على 2 ناقص صفر هي واحد على 2 واحد على 2 ناقص واحد دونك هي تولي 3 على 2 ومن بعد ما نديرش واحد على 2 ناقص واحد على 2 ندير إكس ناقص واحد على 2 نجبد إكس 0 نتاعي ال 0 نتاعي ولا دياغونال على لا لين هذه تخرج لك هذه ال 1 دونك دياغونال على لا لين هذه تخرج لك هذه القيمة. نفس الطريقة ال 2 دو إكس. طيب بيان دونك بهذه الطريقة تكون جاوبتني على السؤال. كتحط لي هذا الآخر بي 2 دو إكس وتحط لي القيمة هذه وتقول لي بلي هاو ال 0 ال 1 ال 2 سي بون. دونك هكذا راهي إجابة كاملة. دونك نكتفي بهذا القدر. المرة الجاية إن شاء الله غنكملو مع البولينوم دانتربولاسيون دو نيوتن. وبالتوفيق إن شاء الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.